حبيبي استاذ حيدر. حبيبي يا غالي. شنو راس مالك بهذه الدنيا؟ محبة محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. والارتباط بمحمد وآل محمد اللهم صل على هو اللي وصلني لهذه المرحلة، وهو اللي يخليني أكمل حياتي وأقبل بكل شيء، لأنه يرزقني القناعة. زين، سؤال ثاني استاذ، ما هو الشيء الذي يستحق الانسان ان يحزن عليه؟ الإنسان المفروض يحزن على كل لحظة قضاها مبتعد عن الله. كل لحظة وقت فراغ قضيتها ما تعرف شلون تستثمرها، ما تعرف شو تسويها، هذه المفروض تحزن عليها لأنه بعد ما ترجع. لكن يفكر باللحظات القادمة شلون يقضيها بشكل مفيد، بشكل نافع. موفقين ان شاء الله. يا حبيبي، لي الشرف. يا طيب. لي الشرف يا غالي.